السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الوصفة تاع اليوم وصفة في متناول الجميع وكاينة في كل دار. حبة بصلة، وصفة للسعال، السعال ولا قريب. وصفة شعبية كما نقولوا، طبيعية بمواد طبيعية كما تشوفوا هنايا. مادام درتها قلت نبارطاجيها معكم. درت هنايا 7 حبات قرنفل، وحبة بصلة هنايا تكون هكا كبيرة، واللون الأحمر، البصل الأحمر. وعندي العسل الحر. الطريقة سهلة، درت فيها إضافات. ووصفة للقريب للسعال الجاف. على بالكم كيما السعلة راهي تراوح الليل كي تجيو ترقدوا تنص على هذه الوصفة. كي شغل تنحيو السيرو هذاك يطيب هنا في البصل. كما تشوفوا هنا راني نحاول باش نضغط عليها باش نخرج الماء هذاك تاع البصل، ونخلط معاها. درتها هنا على طابونه، ضفت الحبات تاع القرنفل باش يطيبوا هنايا مع بعضهم في البصل. وزدت على الاخر كما تشوفوا هنايا مغرفه تاع العسل. هذه الوصفه ديروها، سهله ونافعه 100%. كان وصفات بزاف تاع السعال. قلت كما قلت لكم، قلت نوريها اللي ما يعرفهاش، والاغلبيه يعرفوها. على الاخر ضيفوا حوالي مغرفه زيت زيتون، زيت زيتون ماشي زيت سونغو، وتخليوها هكا كي يطلق الماء تاعها. ديروها وان شاء الله تفيدكم.